عملنا شيء. شو بدنا نعمل؟ يعني نسأل عنه، ندور عليها. شاكر ما اجى لهون؟ ما شفته. معناتها ما عند شاكر. يا ويلي، وين راحت البنت يا ولادي؟ طب انت سألتي الجيران شيء؟ معقولة تكون عندهم؟ بلكي كانوا قالوا لي. يا ستي بقطع ايدي من هون اذا ما لعند شاكر. الله يخليك، خليني اروح لعنده واطمن، واذا لقيتها بوعدك انه ما رجعها، بس بطمن عليها. الله يوفقك. لا لا ما في داعي، لا تعذبي حالك. انا بكره بطبيعة الحال رايح لعنده لانه في عندي شغل معه. شوفها اذا لقيتها هنيك بجيبها معي. هي انور؟ ايه؟ الله يخلي لي اياك، انا متاكدة انه قلبك طيب وما بتهون عليك عبوره ابدا. ضبي اغراضك، بدي رجعك لعند امك. ليش؟ لك ليش عم تبكي؟ مو عاجبك اكلي؟ اذا مو عاجبني اكلك بتبكي؟ ليش عم تعيط علي هيك؟ ما عملت لك شيء. لك لسه ما حكيت معك كلمة صرتي تبكي. اف، مشان هيك ما بحب البنات. أنا بنت، الله خالقني بنت، شو بعمل؟ مشان هيك ما رح يمشي حالك معي. البنت والصبي مثل بعض، جربني وشوف. جربك؟ بإيش؟ باللي بدك إياه، بس المهم لا ترجعني لعند أمي. شو هالحكي هذا؟ في بنت ما بتحب أمها؟ ما بدي أنور. وأنا ما بدي بنت عندي. خلاص لا تعيط بوجهي، أنا رايحة. لعند أمي؟ لا. لك شو هاد؟ هاد غسيل. ايه بعرف انه غسيل، مين غسله؟ انا. وحدك؟ كيف؟ قلت طبخي ما عجبك، بركة غسيلي بيعجبك. الله لا يعطيك عافية. ليش؟ شو عملت؟ لك شو ليش؟ لك ما خليتي لي اواعي البسهم. لقيتهم وسخين وغسلتهم. لك وانا شو بدي البس؟ وهدول وسخين، لو ما كنت لابسهم كنت غسلتهم. يعني بضل بلا اواعي انا. لوين رايحة؟ افتح الباب. إيه روح على اوضتك انا بفتح. اهلين بسام. شلون الشغل؟ خد رامي بصير الشغل منيح. باخده بس بشرط. على تحت امرك. بتخلي عبير عندك وما حدا بيحاكيها. ايش بتعمل فيها؟ ما بتعمل شيء، بتسليك. إيه انا بدي اخلص من رامي لانه عمل هني. هي المعلم بيكون جدة. اذا هيك موافق خذ رامي. يلا رامي امشي. الله يخليك خليني هون. خذه. رامي بده يضل هون وانا كمان، واذا مو عاجبك انت روح. شو بسام؟ بسام ما دخله، انا يلي بقول رامي رح يضل هون يعني رح يضل هون. نزل ايدك عشان ما اضربك كسر راسك. يعني يلي بدي اضربك كسر راسك. خلصنا، بنت المعلم قال بتضلوا هون يعني هون، ديروا بالكم عليها.